try this yourself. It's extremely dangerous. Salam alaikum mes élèves, dans cette vidéo, comment calculer les intégrales deux fois. En plus, le principe on fait de 3 fois, 4 fois, etc. Mais غالبا تنوصلوا 2 fois. صحيح؟ On passe l'exercice باش نقدروا نفهموا اللعيبه احسن. En utilisant l'intégrale par partie, 2 fois de suite, calculer les intégrales اللي عندنا. نبداو بالبروميير l'intégrale اللي عندنا. فنبداو بالبروميير l'intégrale. Toujours أول حاجة on a l'intégrale de 0 à b sur 2 ديال l'exponentielle de x fois le cos de x d de x. دابا يجي شي واحد يطبق عليك اللقطة ديال بيس يضرب الضوء لأن فيها الطونسيون لأن هذيك خاصة غيدير لكم بحال هكا. ملي تكون عندك لانتيغرال دو ا ا بي ما بين الاو وما بين مثلا الاس في هذه الحالة دي دو اكس، في هذه الحالة الأسبقية الأولى تنعطوها الاس، الأسبقية الثانية تنعطوها الاكسبونس حق الرياضة. يعني اش تولي عندك هنا ايش نديرو فيها الاس، و في بريميس نديرو لها الاكسبونس. عقلوا عليها ورجعنا الاخبار في راسكم عارفين اش نديرو هنا. فهذه الوحيده تكون الاكسبونسيال والكوس وديال السين دو اكس. فهنا دائما تنعطيو الاسبقيه الحل الوحيد اللي تيغلب فيها الفار والمش بحال اللعيبه ديال الطومونجات كما شرحت لكم المره الاولى. يعني هذه الحل اللي تيغلب فيها الكوس الاكسبونسيال. عقلوا عليها تلاقاو هاد الجوج تيغلب الكوس وديال السين. عقلوا على هاد الملاحظات لان بزاف ديال التلاميذ ما عارفينش. نرجع للصفر ونديرو اونبوز. هنا بحال دير العكس، الاسبقيه يعني تكون العكس، تكون هنا هي شناهي هي الكوس دو اكس، وهنا غتكون في بريمي شناهي اكسبونسيال دو اكس. الوغ فشنو هو الديريفي ديال الكوس؟ الديريفي ديال الكوس هو موان سين دو اكس، هو البريميتيف ديال الاكسبونسيال دو اكس هي نفسها الاكسبونسيال دو اكس. صحيح؟ عقلوا على القضيه. ف نديرو alors l'intégrale de 0 à p sur 2 ديال l'exponentielle ديال x fois h fois le cos ديال x ديال x égale شنو هو؟ égal هذه في هذه بريميتيف exponentielle ديال x fois le cos ديال x de 0 p sur 2 moins فتحت بارونتيز في اطار ما تصايرش 0 de p sur 2 ديال اش ديال هذا وهذا. اول حاجه غتولي عندك نسبق الاكسبونونسيال دو اكس في اش في موان سين دو اكس. هاد الموا باش نتهنى منها نخرج على برا تولي هنا بلس سين دو اكس. صافي كل ما تهنيت منها كل ما مزيان. فهذا ممكن انني نجي نكالكولي عادي جدا ما كاينش اي بروبليم، ولكن بالنسبه لهذا الشباب هذا ما يمكنش ليا ندير لي بريميتيف ديالو لانه عندك برودوي ديال دو فونكسيون. مثلا الا درت ديريفي لهذا ما عطانيش هذا، ولا درت ديريفي لهذا ما عطانيش هذا. شوفوا الفكره يا شباب. يعني دابا خاصني باش نخرج باش ندير هذاك البريميتيف ديالو خاصني ندير لانتيغراسيون بار بارتي الدوزيام فوا. غترجع للسطر غتقول لي اون كالكولو l'intégrale de 0 à p sur 2 ديال اش ديال الاكسبونسيال ديال اكس فوا سينوس ديال اكس دي دو اكس. ترجع للسطر تقول اونبوز، ولا كل واحد المنهجيه من بعد تقول اون ديتيرميني باغ لانتيغراسيون دو بارتي دوزيام فوا هاد اللعيبه. ترجع للسطر اونبوز، كل واحد دير اللقطه اللي ترتاح فيها. اونبوز اونتا عاوتاني تلاقي الاكسبونسيال مع السين، يعني مع داله مثلثيه. علاش نسبق؟ بطبيعه الحال نسبق لي فونكسيون تريغونوميتريك. تولي عندك هنا ايكال سين دو اكس، وهنا تولي عندك هي في بريمي شناهي اكسبونسيال دو اكس امبليك. فشنو هو الديريفي ديال السين؟ ها هو كاين السين هنا الديريفي ديالو هو الكوس، نفكر في اتجاه عقارب الساعه. يعني هنا يبريم ايكال كوس دو اكس، وهنا غتبقى دير الاكسبونسيال دو اكس هي نفسها هي المهم ايكال
égale à l'exponentielle de x. Alors, بلاش من بعد ما نشوفوا ندير واحد اللعيب اللي بغى انه يغومبلاسي هذا بليكسبرسيون ديالو فيغومبلاس راه ما كاين حتى شي مشكل. نجو هنا تولي عندك الوغ لانتيغرال دو 0 à p sur 2 ديال l'exponentielle de x fois sinus de x d de x égal هذا في هذا سميتو primitif تولي عندك l'exponentielle de x fois sin de x de 0 à p sur 2 moins l'intégrale de 0 à p sur 2 toujours parenthèse de chaque ما نصايدوش parenthèse ديال هذا في هذا تولي دائما تلقى l'exponentielle de x في الكوز de x. دابا نغوماركي واحد لا غومارك تري امبورطون غوماركيو باننا راه غير رجعنا كما كنا المره الاولى رجعنا كما كنا دابا المره الاولى فكيفاش ممكن نتعاملوا مع بحال هاد الكا هادي يعني نعاود نديرها نطيح في هادي ونطيح في داك الديسك تاعي كنت كنا جالسين طابي غورم تبقى مريحه بلاصتك خاصني نخرج من هاد اللقطه دابا ترجع تقول لي الوغ شوف اللقطه ديالي تقول لي الوغ دونك لان ديجا الوغ دونك نرجع للانتيغرال الاولاني عندي l'intégral de 0 à p sur 2 ديال الكوس ديال l'exponentielle de x cos de x ياك هذا هو اللي كاين عند المره الاولى l'exponentielle de x fois الكوس de x ديال x ايكال شنو ياك المره الاولى ملي جينا حسبنا لقينا هو هذا يعني هو l'intégral de l'exponentielle de x fois الكوس ديال x de h de 0 à p sur 2 plus l'intégrale de 0 à p sur 2 ديال l'exponentielle ديال x في h في السين ديال x ديال x كاينه ولا ما كايناش هذا نخليه كما هو لانه ما عندناش معاه حتى شي بروبليم الكوس ديال x 0 بي sur 2 الوغ هذا راه عندي شحال ايكال ايكاليه ديكسبرسيون غنجي نحطو كما هو بلس h بلس l'exponentielle ديال x في السين ديال x de h de 0 à p sur 2 هي moins h moins l'intégrale de 0 à p sur 2 ديال h ديال l'exponentielle ديال x في الكوز ديال x ديال x دابا اتونسيون دابا تلاحظ بان هذا هو هذا راه هنا نورمالمون راه غادي بليغاليتي راه زعما كاين هذا راه هو كنحطو هنا باغ اكزومبل نسميه ا راه هو اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا دابا اش يولي ايكيفو عندك ايكال هو شنو هو ايكيفو دابا ندير ايكيفو غيبقى عندك هنا هو لانتيغرال دو 0 بي سور 2 ديال اكسبونسيال ديال اكس في الكوز ديال اكس ديال اكس ياك غنشد عاوتاني نجيب عنده خوه عندك غير هنا النيجاتيف نلوحو الطرف الاخر شحال يولي بوزيتيف يولي هو بلس لانتيغرال دو 0 بي سور 2 ديال اش ديال ليكسبونسيال ديال اكس في الكوز ديال اكس ديال اكس ايكال واش شنو هو غير هذا اللي حط الطرف ديالو شحال يبقى عندك غير هذا ايكال نجي دابا نجي نغومبلاسي غيولي عندك هو الاكسبونسيال ديال بي سور 2 صحيح واش نعرفوا بان الكوز ديال بي سور 2 مشهور انترناسيونال تاعك هو 0 موان اكسبونسيال ديال 0 هو 1 والكوز ديال 0 اللي هو 1 فوا 1 تعطيك هي 1 بلس ما عندك مناش تخاف لانه كاين عندك بلس السينيز ديال بي على جوج فالسينيز ديال بي على جوج هو 1 يعني شحال تولي عندك هي الاكسبونسيال ديال بي على جوج صحيح ديروا في الكالكولاتريس تعطيكم 100 موان تنعرفوا ان السينيز ديال 0 هو 0 فوا الاكسبونسيال يعطيك هو 0 يكيفوا بانه شنو هو طلعتوا بان هذا شحال يتغبلتي عندي دو فوا يعني بحال قلنا اف بلس اف شحال تعطيك هي 2 اف يعني تولي عندك هي 2 لانتيغرال دو 0 بي سور 2 ديال الاكسبونسيال ديال اكس في اش في الكوز ديال اكس ديال اكس ايكال واش شنو هو هنا قلنا الزيرو مشى شحال يبقى عندك دائما تطبق البوزيتيف يبقى عندك هو اكسبونسيال بي سور 2 موان 1 مي انا بغيت هاد ليكسبرسيون هذا ما بغيتش حداد الو غنشد 2 ونلوح الطرف الاخر يولي لانتيغرال دو 0 ابي سور 2 ديال ليكسبونسيال ديال اكس في الكوز ديال اكس ديال اكس ايغال هي اكسبونسيال ديال بي سور 2 موان 1 سور 2 وهذه هي الريزولتا فينال باش نقلب عليها وهذه هي الريزولتا فينال بالنسبه لهاد الكا تقول لي استاذ دابا وانا فرض مثلا ما درناش ديك اللعيبه اللي قلتي لينا وجينا بدينا خدامين
غنعاودها معاكم هذاك الشيء خفن زربان غنشوفوا هذيك اللقطه نديرها انا بلون مغاير. غنحطوا هنا ليكسبونسيال دو اكس، هاي ليكسبونسيال دو اكس، فالديريفي ديالو هو اكسبونسيال دو اكس، قلنا شحال نحطوا الكوز دو اكس. غير فشنا هو البريميتيف ديال الكوز ديال اكس، عندنا الكوز ديال اكس هكا البريميتيف ديالو هو شنو هو السين دو اكس، ها هو السين دو اكس. الوغ اش يولي عندك هنا؟ غيولي عندك اسيدي، غيولي عندك هنا غتولي راه السين دو اكس، هنا يولي عندك السينيس دو اكس، يعني تولي هنا تولي عندك موان، هنا غتبقى السينيس دو اكس صحيح. دابا هذا ما يمكنش ليك دير ليه بنفس البرانسيب، ياك غتمشي دير ليه العيب. غنجيو عاوتاني هنا تقول لي لا استاذ هنا نسبقوا ليكسبونسيال، غنقول لك انا معاك، تقول لي انا ندير السين دو اكس ياك، فشنو هو البريميتيف ديال السين ديال اكس؟ هو موان كوز ديال اكس. انا معاك، ما نخسروا لكم خاطركم، هاي موان كوز ديال اكس. يعني شحال تولي عندك؟ تولي عندك هي ليكسبونسيال ديال اكس في موان كوز ديال اكس، يعني تولي عندك اسيدي موان كوز ديال اكس. هنا شحال تولي عندك؟ تولي عندك اسيدي بلس، هنا تولي عندك هي الكوز في الاكسبونسيال تماما. دابا طحنا في هذه، طحنا في هذه. دابا عاوتاني الا جيتي عاوتاني هذا تلقى هي الاولانيه اللي كانت عندك، الا جيتي عاوتاني دير لها طيح عاوتاني في نفس البرانسيب. اش خاصك دير لها؟ نفس البرانسيب، تشد هذا تطول الطرف الاخر، دير نفس الهضره، تقول هذا يساوي فينا هو هذا ناقص. دابا انا حدرت هنا ندير زائد هذا، بعدا كاين من تشد هذا هو اصلا نيجاتيف، يوقع لي بحال البروبليم هو اصلا بوزيتيف. هنا لاحظوا الا درنا هنا يولي بوزيتيف، من نلوح الطرف الاخر شحال يولي عندك هنا؟ تولي عندك نيجاتيف، وبالتالي الطرف اش يوقع لي مع الطرف يتختزل، يولي عندك زيرو ايكالات اكسبريسيون فينا هو واش زيرو، يولي عندك هادشي كامل ايكالا زيرو. واش دخلت عليكم بالله زيرو ايكالا اكسبونسيال ديال بي سور 2 موان 1 نو، وبالتالي تبقى تدور في بلاصتك. دابا فهمتوا البرانسيب ديال هذه الحاله الخاصه، يعني الا درتي كالعاديه ما طيحش، طيح في زيرو ايكال واحد العيب، وهذا الشيء انتيرلي. هاد الكا خاصه عقل عليها، فمسح السبوره ونرجعوا نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع الكادور، فبقى معنا. On passe question de toujours on a نحط الانتيغرال ديال 0 à 1 ديال x كاري في الراسين ديال 1 بلس x ديال x. في هذه الحاله اش عندي غير مع عندك شي الين نو، عندك شي اكسبونسيال نو، عندك شي سينوبيان كوس نو. اش عندك هادشي كامل داخل في البي، يعني تبع البولينوم. شنو نتعامل مع هادشي؟ هنا ما يمكنش لك ندير فرض مثلا بغيت دير لها ترجع هذا على شكل بويسونس، غيعطيك اسيدي 1 ديال 1 بلس اكس، غيعطيك هو 1. واش على برا عندك 1 نو، تقول لي نديرو هذيك اللعيبه اللي كنتي وريتينا البروف، غنزيد 1 ناقص 1 وابخي نديفلوب. مي هنا كون كان عندك غير اكس ماشي اكس او كاري كون درتها، مي هنا عندك اكس او كاري، يعني ماشي بحال داكشي اللي كاين داخل العصي. خاصنا نزيد نسامبليفي بعداك، تولي لانتيغرال دو 0 à 1 ديال اكس كاري فوا اش فوا 1 بلس اكس تو على بويسونس 1 دومي. صافي شرحت لكم هاد اللعيبه كيفاش. دابا عندك البرودوي ديال دو فونكسيون، شي ضروري شي دير بوز، انا بالك باغ ما عندكش شي طريقه اخرى. دير هنا في ايكال، لان في بريم ايكال امبلي بان اي بريم ايكال هنا في اوكي. هنا غتشوف الافضليه اللي عندك انت تكون ضابط الامور ديالك. هذا تيبان ليا بانني الا درت الديريفي ديال هذا عطاني 1، راه هنا كاين على برا كاين 1، يعني هذا افضل ليا ندير ليه بريميتيف. من يدير لي بريميتيف يعني خصنا نحطو هنا، ندير لي بريميتيف خصنا نحطو في هذا البلاصه. الوغ غنحطو هنا شحال؟ غادي كاين عندي بريم ايكال، غتعطيك اسيدي هي 1 بلس اكس على بويسونس 1 دومي. ومن إذا درنا هذا الدرجة هو كاين على برا، يعني هي 1 بلس اكس بريم فاكتور 1 بلس اكس تو على بويسونس 1 دومي. وهاد اكس او كاري نحط لها باش ندير لها الديريفي. صاي شنو هي الديريفي ديال اكس كاري؟ شنو هي ديال اكس؟ صاي يا شباب، وشنو هي الديريفي اللي مكتوبه في الفورم اف بريم فوا اف على بويسونس 1؟ فشنو هو بريميتيف ديالها؟ البريميتيف ديالها هي من الاخر، شوف هي غنزيد هذا لانه مكتوبه سو فورم اف بريم فوا اف على بويسونس 1. غادي اجي نعلمكم هذاك الشيء.
تولي اف على بويسونس ان بلس ان سور ان بلس ان. عندك اسيدي ان دي ان دي نزيد ان شحال تولي عندي؟ تولي عندك الشباب هي 3 سور 2 مني تولي عندك هذيك الديماتور غادي لا لانفيرس دير شرح هذا الشيء 3 سور 2 تولي عندك هي 2 سور 3. هو نرجع هذا غاسين غاسين ديال ديال ان بلس اكس ولا نخليها ماشي مشكل لانه يكون عندي 2 فوا ماشي مشكل. هنا شحال تولي عندك هي 1 بلس اكس 2 على بويسونس 3 سور 2 لانه عندك اللي بدير فوا اوتوماتيكمون تكون عاوتاني نحتاج واحد اخر ما كاينش عاوتاني نرجع لغاسي نرجع شكل بويسونس ثاني في الاخر ونرجع كلشي غاسي. الو يعني دابا انت اللي خاصك تعرف تفصل شنو هي الافضل ليك واش دير ليها الديريفي ولا دير لها بريميتيف. اي لي كريتور تكتب لك سو فورما ديك تاع لي بريميتيف رجع دائما لي بريميتيف الفونكسيون الاخرى واش دير ليها رجعها على شكل ديريفي. Alors, l'intégrale de 0 à 1 de la gx au carré fois la racine de 1 plus x de 2x égale واش هو؟ هذا تولي عندك سيادنا هي 2 سور 3 نطبق هذا 1 plus x to la puissance 3 sur 2 fois اش؟ fois x carré. هذه ما عندنا لأنها بريميتيف de 0 à 1 moins افتح ليا parenthèse تبقى لك 0 à 1 ديال هذا في هذا غتبقى عندك اسيدي 2 سور 3 بلان 2 سور 3 ونصبق هذا باش تبان لي واحد العيبه هي 2 فوا اش فوا 2 سور 3 فوا 1 بلس اكس تو 3 سور 2 هادشي كامل اش دي اكس. اون رومارك واحد صافي ما عندي اون رومارك غنخرج هادي نخرج هاد لي كونستون شحال تولي عندي؟ تولي عندنا سيادنا هي 2 سور 3 فاكتور 1 بلس اكس 2 على بويسونس 3 سور 2 فوا اكس كاري فوا اكس كاري دو اس دو 0 à 1 موان لانتيغرال بارونتيز بعدا كاين باش تبان لانتيغرال بارونتيز لانتيغرال دو اش دو 0 à 1 ديال بعدا كاين هنا 2 فوا 2 تعطيك هي 4 سور 3 ديال اش ديال اكس فاكتور اش 1 بلس اكس 2 على بويسونس 3 سور 2 ديال اكس. الوغ هذا ما يمكنش لي انني ندير ليه البريميتيف ديالها فهمتي. ممكن ندير بها ديك اللعيبه اللي كنت وريتكم فين نضيف ونضيف ونقول ابار نديفلوبي ولكن تبقى معايا طويله نمشي اسهل عاوتاني نمشي ندير لها لانتيغراسيون باغ بارتي لي دوزيام فوا يعني شحال تولي عندك ترجع السطر تقول لي اون كالكولون اش لانتيغرال دو 0 à 1 ديال 4 sur 3 x فاكتور 1 plus x to la puissance 3 sur 2 dx. تماما نفس الفكره فاذا درت الديريفي هذا ما عطانيش هذا اش ندير اللي بغى يدير هذيك الميثود الاخر ولكن هو بزز عليك قال لك لانتيغراسيون باغ بارتي دو فوا يعني ما ديرش شي حاجه من راسك. ندوزو لهنا نديرو نفس الفكره يعني هذا افضل ليا هذا ندير لي بريميتيف لان اللي درت الديريفي هذا عندك كاين على برا وما باينش ترجع السطر تقول لي اون بوز اللعيبه ديالنا هنا اش نحطو ايغال هنا في بريم ايغال هنا اللي نحطوها الاولى اللي ندير لها الديريفي شناهي هي اكس وهنا اش نحطو شباب نحطو هي 1 بلس اكس تو على بويسونس 3 سور 2 غنجي لتحت ونقول لهم ايغال راهي 1 بلس اكس بريم فاكتور 1 بلس اكس تو على بويسونس 3 سور 2 فا امبليكي شناهي فا اي بريم ايغال ديريفي ديال اكس هو 1 وهذا ندير لها البريميتيف ديالها اش تولي عندك هاني ديريكسيون 3 سور 2 بلس 1 شحال تعطيك يا سيدي 5 سور 2 غندير لها الانفيرس تولي عندك اسيدي هي 2 سور 5 صحيح فوا اش صافي دايره 2 فوا راه ماكسيموم نوصل ليها باش وقع عندي الغاسين هذا تيكون هو الانيم يعني هنا 11/2 وهذا تيولي بويسونس ديال اش ديال 1 بلس اكس 2 على بويسونس 5 صايي ونجي نديرو الخدمه اش ديالنا من بعد نكالكولي وحنا وقعنا النتيجه. الوغ
Alors, l'intégrale de 0 à 1, dial 4 sur 3 x facteur dial 1 plus x 3 sur 2 égale. هنا قد تبقى كونستونت هاد ما عندناش معاها مشكل تبقى كونستونت او بيان كاين عليا ندير غير هذيك نخليها على برا كونستونت ونطلقها وندخلها ندير ليها صافي نحسب غير هذه تبقى كونستونت ولا يبغينا ندخلوها ماشي مشكل اوكي ندخلوها اوكي اش نديرو هنا 4 sur 3 يعني تاعنا ندخلها ندير 4 sur 3 اكس يعني شحال تعطيك سيدي هي 4 sur 3 اللي بغى يخرجها لبرا ويدير هنا 1 مثل الاخر يدخلها ما كاينش بروبليم هنا شحال تبقى عندك ايكال هذه في هذه بريميتيف يعني شحال تولي عندك اسيدي تولي عندك 4 sur 3 x fois 2 sur 5 racine de 1 plus x to la puissance 5 de h de 0 à 1 moins تحية parenthèse l'intégrale de 0 à 1 ديال هذه في هذه تولي عندك اسيدي 4 sur 3 fois 2 sur 5 fois h racine de 1 plus x to à la puissance 5 وكان عليا نخليها لأنها دابا ندير لها بريميتيف غنخليها هنا لأنها باقي ما لقيتهاش شحال قلنا عندنا كانت عندنا قلنا تولي عندك اسيدي سور 2 5 sur 2 هنا تولي عندك 5 sur 2 من الأفضل ليا لأن باقا مش نغومبلاسي هنا شحال قلنا تقول لك هي 1 plus x to à la puissance 5 sur 2 ندير صافي ايكال نخلي هذا نفسو اوكي نجي لهنا نسامبليفي تولي عندك 4 فوا 2 اللي هي 8 عندك 3 فوا 5 اللي هي 15 اش اكس الغاسين ديال 1 بلس اكس تو لا بويسونس 5 دو 0 1 موان دائما فاتح بارونتيز نجي لهنا شحال تعطيك يعطيك هو الانتيغرال دو 0 1 4 فوا 2 عطاك هي 8 3 فوا 5 تعطيك هي 15 هاي 15 هنا نديرو ليه حنا عارفين بان الديريفي ديال هذا ايكال 1 يعني مباشره نرجعها هي 1 اكس بريم فاكتور 1 بلس اكس تو على بويسونس 5 سور 2 ماشي كامل دي 2 اكس ايكال شنو؟ هذاك الطرف الاول ما عنديش معاه مشكل يبقى هو 8 سور 15 اكس الغاسين ديال اش ديال 1 بلس x تو على puissance 5 de h de 0 à 1 moins parenthèse هذا ندير لي بريميتيف تاعو غتبقى عندك اسيدي 8 sur 15 كونستونت وهذا مكتوب في فورم اف بريم راه باقي لا درناها قبيله وريتها لكم هي اف بريم فوا اف على بويسونس ان يعني هذا نزيدو دوغري يعني هي اف على بويسونس 1 بلس 1 sur 1 بلس 1 يعني تولي عندك اسيدي 5 sur 2 بلس 1 ايكال سيدنا اللي هي 7 sur 2 غندير لانفيرس تاعها تولي هي 2 sur 7 صحيح في اش هنا بما ان صافي بريميتيف يعني ممكن نرجعش للغاسين الانيام اللي عندنا هو 2 وتولي عندك هي 1 بلس اكس تو على بويسونس تولي عندك نقاد هادشي هنا تولي عندك هي 1 بلس اكس تو على بويسونس 7 صاي دو اش دو 0 دو 0 à 1 دابا غندير واحد اللعيب بعدا كاين دونك l'intégrale l'origine اللي عندنا هو 0 de 1 ديال x carré fois racine ديال 1 plus x ديال x égal شو égal هو هذا شوف égal غنجي نكتبها يعني هو اللي فين وصل المره الاولى هو هذا égal هو 2 sur 3 هذا نرجعو للغاسين يولي هو الغاسين دوزيام يعني دوزيام لما نكتبها ديال 1 plus x to à la puissance 3 2 à la puissance 3 fois h fois x carré مزيان موان غتفتح لي واحد المعقوفه كبيره هاد موان تفتح لي معقوفه كبيره الانتيغرال ديال هذا هو اللي حسبناه جينا فينالمون لقيناه هو هذا يعني شحال عطانا يا شباب اللي هو 8 sur 15 x الغاسين ديال 1 plus x to à la puissance 5 de h de 0 à 1 moins وفتح لي واحد البارونتيز ديال اش
هنا غنخليها داكشي نحسب تولي هي 8 sur 15 لان حسابي يكون شويه كبير. 2 sur 7 فوا اش فوا ما يقدرش ليسباس نكتب هنا هي الغاسين ديال ديال 1 بلس اكس تو لا بويسونس 7 صافي. نشد القويس ديالي ونشد ديك المعقوفه كبيره افيك. شوف دابا اش ندير افيك. نرجع للسطر غنحسب هذا ونحسب هذا ونرجع ونحسب هذا ونعطيكم الريزلت ديالو باش ما يكونش الفيديو طويل. يعني فقط تديروا تغومبلاسيو معايا انا مثلا 0 2 غنمشي نحسب هذا بوحدو ونمشي نحسب هذا بوحدو ونمشي نحسب هذا بوحدو ابخي غنجمعوا داك الشيء كامل باش ما نلقاوش المشكل. شوف الفكره اللي نقول افيك اش افيك نمشي نحسب هذا 2 sur 3 الغاسين ديال 1 بلس اكس تو لا بويسونس 3 فوا اكس كاري دو اش دو 0 1 يعطينا واحد الريزلت. هذا الاول ياك. نمشي عاوتاني نحسب اش نمشي نحسب لانتيغرال. انا محافظ على داكشي نقاد الامور ديالي 2 sur 15 اكس الغاسين ديال اش ديال 1 بلس اكس تو لا بويسونس 5 دو 0 1 تا هو ندير العيبه ديالو. عاوتاني اش نديرو داك التعبير الاخر اللي هو شنو هو 8 sur 15 فوا اش فوا 2 sur 7 الغاسين ديال اش ديال 1 بلس اكس تو لا بويسونس 7 دو 0 1 ابخي نعطيو الريزلت ديالو وابخي نديرو ليموناسيون تاع كلشي ونرجعو باش نكملو. الوغ ملي جينا كالكولينا وهذه هي احسن طريقه باش تكون عندك الحساب معسكر. شد كل اكسبرسيون وحسبو بوحدو بلاش من بعد تجي غومبلاسي باش تبقى معايا القضيه ساهله. دابا الا جيت نغومبلاسي بحال هكا ونجي نعوض راه تولي بان لي داك الشيء حريره صعيب باش انني نضبط الكالكول. دابا ملي جيت كل حاجه حسبتها بوحدو تقام عليا داك الشيء زوين. حسبت هذا بوحدو عطانا 4 sur 3 راسين ديال 2 حسبت هذا بوحدو عطاني هي 32 sur 15 راسين ديال 2 حسبت هذا عطاني هو 128 sur 105 راسين ديال 2 موان 16 sur 105. من بعد غونبلاسي كل حاجه بالقيمه ديالها. هذا ايكال واحد شديت هذا وكوبي كولي ها هو باش يبان لكم هذا هو هذا غونبلاسي تقول الفالور ديالو فين هي ها هي فين هي. من بعد هذا اللي هو هذايا الريزلت ديالو هي فين هي. ها نحافظ على المعقوفه الموان هي الموان بارونتيز. عاوتاني هذا هاي الريزلت ديالو حطيتها كما هي فين هي هذه صافي. ابار حيت المعقوفه ولي بارونتيز. مثلا الا حيت البارونتيز شحال تولي عندك؟ تولي عندك موان ولكن مع الموان شحال تولي عندك بليس فين هي. اوكي نبدا لكم هذه هي هذه هنا اصلا مسبوقه مع الموان هي كانت بليس تولي موان. نجي هنا هذه اصلا موان ولكن مع الموان شحال تولي لك بليس. الموان مع الموان شحال تولي لك بليس ولكن مع الموان شحال تولي هي موان. ابخي تدخل هادشي كامل الكالكولاتريس تعطيك القيمه هذه صاي دو. واخا انا كاين الحساب لان تنتعاملوا مع نيفو طالع ماشي مع نيفو عادي وبالتالي كونوا متاكدين الا خدنا نيفو طالع اوتوماتيكمون يكون الكالكول طالع واوتوماتيكمون يكونوا لي بروبريتي طالعين. يعني كما شفتوا كوحده درنا فيها طابلو كامل. هذا الشيء دائما في اطار اي حاجه جات بسم الله. يعني خصنا نعرف ليكا كاملين ما نتخلعوش. يعني السال تحط السال معاه تحط المويه معاه تحط الصعيب حدا معاه سواء في الفروض سواء في الامتحان ناسيونال اني بروبليم ان شاء الله نكونوا ضابطين الامور ديالنا. فمسح الطابلو وندوز الديرنيير كا فبقاو معايا. ندوزو دابا لا كيسيون 3. توجور اول حاجه هو نحطوا لها جوج لعيبه الالين ديال اكس كاري. اوكي هنا عندنا فونكسيون واحده عندنا الالين كاري ديال اكس اللي تمثل لك الالين وعندنا واحد لا فونكسيون كاينه هنا اللي هي اول نرجع للسطر نقول لي اون بوز كيف ندير الفورمولا 1 ديالي. نحط هنا اي تساوي هنا في بريم تساوي امبليك بان اي بريم ايكال في ايكال. اوكي هنا نحطوا الان كاري ديال اكس ولا نحطوا 1.
هنا مكتوبه شكل اف على بويسونس ان بريم، الوغ هي ان فوا اف على بويسونس ان موان ان فوا اف بريم. شنو هو بويسونس عندنا هنا هي 2. هنا لا فونكسيون عندها هي الان ديال اكس تولي عندك هي الان ديال اكس، البويسونس اللي عندي هي 2 نقسم منو دوغري يبقى هو 1. فاش في ديك لا فونكسيون بريم فالديريفي ديال الان ديال اكس هو 1 سور اكس. هنا البريميتيف ديال 1 هو اكس. الوغ ايغال صافي. الوغ l'intégral de 1 exponentielle ديال ln ديال x كاري دو x ايغال واش هو هذا فهذا بريميتيف تولي عندك هي x فوا ln كاري ديال x دو 1 l'exponentielle ما نفتح بارونتيز في اطار ما تصايبش 1 l'exponentielle. هذا في هذا غتولي هذا في هذا سي لا ميم شوز، غتولي عندك هي 2 فوا ln دو x تلعب بالتعبير على حسب داكشي اللي يبان لك زوين هو هذا فوا x هادشي كامل اش دي دو x. اوكي نغمق واحد سامبليفيكاسيون نمشي ليا x مع x سيبقى لك اسيدي هو x فوا ال اللي بغا يحسب من اش اللي بغا يغومبلاسي انا غومبلاسي راه ما عندوش مشكل. هنا شحال يبقى عندك؟ يبقى عندك هو الانتيغرال دو 1 ليكسبونسيال ديال 2 ln ديال x. اللي بغا عاوتاني دي دو اكس، اللي بغا يخرج عاوتاني هاد دو كونستونت يخرج فهو حر، كل واحد يخدم بالميثود اللي هو مرتاح فيها. هذا ما عنديش معاه مشكل، مي هذا ما عنديش الحق، ما كاينش البريميتيف ديال الان ديال اكس. ما يقدرش واحد يقول لي استاذ راه كاين راه هو اكس الان ديال اكس ما اكس. قراو لك في الطابلو اللي عطاك في لي بريميتيف نو ما عطاوهاش ليك، يعني ماشي بريميتيف، هذيك غير ديدوير من واحد ديريفي ديال واحد لا فونكسيون. ترجع للسطر ودير لها دايره بالجايبه عاوتاني، ترجع للسطر تقول لي اون كالكولون لانتيغرال دو 1 ليكسبونسيال ديال اش ديال ممكن انك دير ديال الان ديال اكس ابخي تدخل عليه 2 زوينه باش نديرو الان ديال اكس نكالكولوها وندخلو عليها 2 دي دو اكس. هذا راه داير شحال من مره خدمناها. اون بوز اش اون بوز هنا غنحطو ايغال، هنا في بريم ايغال امبليك بان اي بريم ايغال وهنا في ايغال. هنا نحطو الان دو اكس ونحطو هنا 1. هنا عطاتك هي 1 سور اكس، هنا شحال عطاتك هي اكس. الوغ l'intégral de 1 l'exponentielle ديال ln ديال x ديال x ايغال واش هو هذا في هذا بريميتيف هي x ln ديال x دو 1 l'exponentielle موان في اطار دائما باش ما تصايدش 1 موان بارونتيز. هذا في هذا اللي على بال مباشره يسامبليفاي يبقى لي هو 1. وحنا دائما بما اننا نفهموا دي دو x صاي نسامبليفي x مع x. تشوفوني تنكتب واحد بالزربه راح يدز شي صافي ديجا عارفين طلع لينا في الراس هادشي. هذا شحال يبقى عندك هو 1 وتنعرفوا ان البريميتيف ديال 1 هو 1 فوا اكس، يعني هي اكس ديال الجمع دو 1 ليكسبونسيون. دائما نحاول اننا نطلعوها في النيفو. هنا نجي نغومبلاسي تنعرفوا بان الان ديال ليكسبونسيال هو 1 فوا ليكسبونسيال هي ليكسبونسيال موان الان ديال 1 هو 0 فهادشي كامل مشى، غتبقى عندك موان هادي موان بعد كده راه كاينه موان 0 مشى، يعني دابا نخليها الموان نفتح بارونتيز اكس نغومبلاسيها بالاكسبونسيال موان ديال لانتيغرال تولي 1. شحال يولي عندك هنا سيدنا؟ يولي عندك موان اكسبونسيال بلس 1 مشى لك هذا مع هذا ايكال 1. دونك l'intégral l'origine اللي عندي هو من 1 l'exponentielle ديال ln كاري ديال x دي دو x ايكال واش هو؟ خرج لينا هو هذا. دابا نجي نغومبلاسي هنا ln ديال الاكسبونسيال كاري هو 1 ln ديال الاكسبونسيال هو 1 كاري هو 1 فوا الاكسبونسيال يبقى لك هو الاكسبونسيال موان ln ديال 1 الالين ديال 1 واش هو شباب؟ هو 0 كاري اللي هو 0 فوا 1 اللي هو 0 يعني يبقى عندك هو موان 0 موان اش هاد الاكسبرسيون راه كنا ديجا لقيناها هو شحال؟ هو 1 ولكن راه باقي عندك واحد يعني شحال تولي عندك؟ تولي عندك اسيدنا هي 2 فوا 1 يعني شحال تبقى عندك اكسبونسيال موان 0 هي اكسبونسيال 2 فوا 1 هي موان 2. هذه هي الريزلتا فينال دو اش دو لا l'intégral de 1 à l'exponentielle ديال ln ديال x كاري ديال x ايغال شنو هو؟ هو l'exponentielle موان 2. صحيح؟
هذا ما كاين بالنسبه للانتيغراسيون بار بارتي. فشفنا بليزيور كا ديالو، وبهذا غنكونوا فهمنا الانتيغراسيون بار بارتي مزيان. في لا فيديو الجايه ندخلوا واحد لابارتي جديده اللي هي كالكول دير، غنعرفوا كيفاش نتعاملوا مع الدير بلي سيتياسيون ديالو كاملين تحت شعار اي حاجه تحطات بسم الله. فكان معكم بروف نجم سفيان، تلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.